ازيكم يا حلوين؟ يا رب تكونوا بخير. تدرون ليش احب العزبه؟ عشان الحاجات الجميله دي. ذره مشوي، بتنجان مشوي، سمك مشوي، اي حاجه مشوي تلاقيها حلوه على طول في العزبه. اكل العزبه ده بصوا، انا ما بقتش عارفه اروح فين من اكل العزبه. كل ما نيجي العزبه كل حاجه هنا حلوه، كل حاجه هنا جميله. اي حد يعرف ان احنا هنا، اي حد عنده اي حاجه يجيبها لنا على طول. ده ذره مشوي جاي لنا هديه، كل حاجه جايه لنا هديه. الملوخيه كانت جايه لنا هديه من جيراننا، اللوبيا كانت جايه لنا هديه، الباميه، الذره، كل حاجه والله. اي حد يعرف ان احنا هنا يجيب لنا ويجي. ربنا يبارك لنا فيكم يا رب. يلا بقى نشوي ونعمل كده. بسم الله. دخلناه الفرن وبالحديده دي نظبطه بقى. نفضل بقى نقلب فيه لعند ما يتقلي من جميع النواحي. نار متوسطه من الجهتين ومن تحت، ويا رب ينجح بقى. مش عايزه اقول لكم ريحته طلعت دلوقتي بقت تجنن. اكل العزبه ده مفيش احسن منه، تحس ان الحاجه جايه كده بسماح، حاجه طعمها حلو غير اللي بنشتريه خالص من بره. ما شاء الله، اللهم بارك على العزبه وجمالها وناسها واكلها وكل حاجه فيها حلو. نقلبه كده، شايفينه من جهه تانية عمل ازاي؟ اهو نفضل بقى نقلب فيه كده، واحده تسند واحده كده اهو. نخلي اللون ده فوق شويه اهو. شايفين؟ شايفه يا كوكا؟ حلو يا كوكا؟ حته اما يتعمل يروح اجيب لك حته. دلوقتي بدأ ياخد لون اهو، معنى كده ان هو قرب يتقلي. نشوف الناحيه بس اللي ما اتقلاش عليها ونوجهها للنار عشان كله يستوي اهو. مش عايزه اقول لكم الريحه دلوقتي اخبارها ايه. ما شاء الله، اللهم بارك. وكده بقى طلعناه من الفرن اهو، بنكون حاطينه على الاغلفه بتاعته ده، ونجيب كمان ونحط عليه ونسيبه بقى 5 دقايق كده، وبعد كده ايه ناكل بقى. بس كده يا حلوين، باي باي.